بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا كريم يا الله. يا الله يا رحمن يا كريم يا الله. يا رحيم يا كريم يا رحمن يا رحيم. يا رحيم يا كريم يا رحمن يا رحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. يا رحمن الدنيا والآخرة. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا ودود يا محمود يا معبود. يا ودود يا محمود يا معبود. لا إله إلا هو الملك القدوس. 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. يا ذا العزة والجبروت. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب العرش العظيم. سبحان الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله سبحان الحق المبين. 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 وأنت الجواد الكريم. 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 إنك ذو الطول العظيم. إنك ذو الطول العظيم.
إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت التواب الرحيم يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت يا ذا الملك والملكوت لا إله إلا الله سبحان رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام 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 وارزقنا وأنت خير الرازقين وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين هو الرحمن الرحيم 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 يا أرحم الراحمين يا الله يا أرحم الراحمين يا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله والله أكبر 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 لا إله إلا الله الجليل الجبار إياك نعبد وإياك نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله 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 العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار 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 حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين
لا إله إلا الله رب العرش الكريم لا إله إلا الله رب العرش الكريم لا إله إلا الله رب العرش الكريم سبحان الله الحي القيوم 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 أستغفر الله وأتوب إليه أستغفر الله وأتوب إليه لا إله إلا الله الملك الحق المبين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم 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 سبحان الله والحمد لله والله أكبر سبحان الله والحمد لله والله أكبر رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك